حاجه غادي نبداو بها في لا بريباراسيون ديال الرامن ديالنا، هي غادي نبلونشيو العظام ديال الدجاج ديالنا في الماء السخون كما كنشوفوا هنايا. عندي هنايا واحد الكاسرونه كبيره فيها الماء سخون، غادي ندير فيها الكركاس ديال الدجاج ديالي سكون ابيل بلونشير. هاد لوبيراسيون بطبيعه الحال غادي تنفعنا باش غادي نيطويو هاد العظام هادو. نقدر نطفي العافيه، نخليها شويه العافيه باش غادي نيطويو هاد العظام هادو من هذاك لو ريست ديال الدم اللي كيبقى لاصق في لي كاركاس ولي زامبيغتي اللي كتكون لاصقه لداخل. مع العلم انني لا كاركاس راه غسلتها، ولكن ميم سي كيبقى فيها لي زامبيغتي. نتوما ميم درتها في الماء كيلكو سكوند، ها هو الماء تيبان بانه ولا توربيو. صافي غادي نخليها اكوتي. الوقيته فاش غادي يغلى الماء غادي نحسب 5 دقائق وغادي نحيدها. اوكي، المرحله الجايه ديريكت غادي نوجد واحد الكاسرونه صغيره هنايا كما كنشوفوا، غادي ندير فيها صوص صوجا. فوالا، وهنا غادي ندير الغاس يعني الطحالب ديال البحر. هادي نورمالمون الا عندكم الوقت ديروها تقريبا واحد الليله قبل. صافي هاد العمليه هادي غادي نخليها اكوتي، نخليها بريسك واحد نص ساعه مينيموم، ولا عندي الوقت كيف ما قلت واحد الليله تقريبا. ودابا هي ديريكت غادي ندوز باش نبريباريو الخضره ديالنا باش نصوبوا البويون تاع الرامن تاعنا. صافي غادي نحتاجو كما كنشوفوا واحد خيزويه، غادي نحتاجو بواغو، تومه صاينه، هنا كيلكو شامبينيون. هاد لا مارك سابيل سيتاكي، سا سي يعني سي سبيسيفيك بور لو رامن، يمكن لك ديرو اي نوع ديال لي شامبينيون. وهنايا عندي لو جانجومبر فري كما كتشوفوه، هو كيبان هنايا فيو، كيبان بحال شي فين ديال الخليع. اوكي، نوجد الخضره ديالي هي راه ديجا نيطويي، ولكن غادي نوجدها واحد شي شويش. نقبض الجانجومبر ديالي نقطع أربعة ديال لي رونديل بريسك، سا سي سوفيزون. هاكا الكاروط غادي ندير هاد لاكستريميتي ديالو، وبالنسبه للثومه غادي نقطعها بهاد الطريقه هادي، غادي نخليها صايمه وغادي نقطعها بالنص وغادي نخليها هكا. اوكي اوكي، كيف ما كتشوفوا معايا العظام ديالي ils sont déjà بلونشي. دوزناهم في الماء السخون لمده ديال 5 دقائق من بعد ما غلى الماء، وابخي دوزتهم تحت الروبيني في الماء بارد وغسلتهم مزيان. ودابا غادي ندوزو لو ديماراج ديال البويون ديالنا. كما شفنا قبيله راه وجدنا الخضره ديالتنا، سي تو سامبلومون غادي نبلاصيو الخضره ديالتنا، خيزو، بواغو. نسيت ما قلت قبيله بانه تقدروا تقبطوا واحد البصله وتقطعوها على النص بالقشور ديالها بكلشي ديالها، ولكن سي فاكولتاتيف. في هذه الحاله هذه انايا عندي البواغو بور دي ريزون بيرسونيل، ما كنستعملش البصله في الدار. الجانجومبر، توما، و لي شامبينيون سيتاكي. صافي غادي نعمر هادشي هادي، غادي نحط عليه الماء، غادي نديماريو افخوا، يعني غادي نعمر عليه الماء بارد.
حنا بغينا البويون. غادي نزيد شويه ديال الماء. صافي البويون ديالنا الي بريسك يعني بخي. صافي غادي نديماري فوق العافيه. غادي ندير عافيه في الاول، عافيه مجهده، ومن بعد ما غادي يغلى الماء كما كنشوفوا. فاش غادي يغلى الماء غادي نهبطوا العافيه تقريبا تكون مهيله، ماشي مهيله بزاف. مثلا النيفو ديال العافيه هو كيبان شكون وي. هذه عافيه طوب. فاش غادي نبقى هكا حتى يغلى الماء. لقيت فاش غادي يغلى الماء هذه هي ناقصه، غادي نزيدها واحد شويش، غادي نخليها في هذا النيفو هذا حتى تكمل ساعتين. صافي دابا هي البويون ديالنا غادي نديماريو فوق العافيه، وغادي نساو قضيتو كيف ما قلنا راه ساعتين ديال الطياب. لقيت فاش غادي يغلى الماء غادي نهبطوا عليه العافيه. ودابا هي غادي ندوزو ديريكت لا بريباراسيون ديال سكون ابل لو تاري بور لو رامين. لو تاري سي كوا؟ سي تو سامبلومون لاسيزونمون ديال البويون ديالنا اللي هو لو رامين. حيت اونتر بارونتيز لي زازياتيك اون غروسو مودو سيرتو لي شينوا و لي جابوني ما كيستعملوش لي زيبيس بحالنا حنايا، ملحه، بزار، كمون، طحميره اكسيتيرا اكسيتيرا. كيستعملوا دي صوص جونغ صوجا، ترياكي، واسابي، بيرينز اكسيتيرا اكسيتيرا. كيف ما قلنا لا بريباراسيون ديال لو تاري، ديك لا ماريناد اللي درنا قبيله ديال الصوجا، لا سالغات اللي هما الطحالب ديال البحر، خليهم بريسك واحد اون دوميور مينيموم، سينو الا درنا ليله كامله راه كيكون بوكو ميو. صافي هذه هي لا باز. هنايا عندي واحد لا كونتيتي ديال سكون ابل صوص ميرين. صوص ميرين سا سي جابوني شينوا. نقدروا نستعملوا مثلا نص كاس ديال الخل، يكون شي خل مثلا ديال التفاح ولا شي حاجه بحال هكا، شي خل اللي هو تري كومبليكي. هنايا عندي سا سي فاكولتاتيف، سا سي لو ساكي، سا سي الكول ديال الروز، يعني سي ان فينيغر الكوليزي. سا سي فاكولتاتيف، تقدروا تستغناو عليه، تقدروا تزيدوا واحد شويه الماء وتطلعوا من النيفو ديال الخل. الخل يكون دو كاتيجوري، ما يكونش هذاك الخل 06، يكون مثلا خل ديال كما قلنا ديال التفاح ولا شي فخوي اللي هو فيه ان سكر اللي هو كومبوزي. صافي دابا هي تو سامبلومون غادي نديماريو لا كويسون ديالنا ديال كما قلنا ويلا لو تاري. حتى هو لا ميم شوز، غادي نطلع عليه العافيه حتى يغلى ونهبط العافيه. في هذه الحاله هذه غادي نهبطها، ماشي غادي نديرها موين، غادي نهبطها تو سامبلوم ماكسيموم لمده تقريبا واحد 15 دقيقه 20 دقيقه. اوكي من بعد ما دازت تقريبا واحد 25 دقيقه، دابا غادي ندوز باش غادي نبلاصي البودان ديالي ديال الدجاج، غادي نبلاصيه في البويون بهذه الطريقه هذه. يعني تو سامبلومون غادي نديبوزيه فوق البويون يكون سخون شويه باش حتى هو حيت ليسونسيال هو الكونسونطريو، يعني يتشوك هاد لا سوبرفيسي والداخل يبقى يعني مويل. سي تو. تنعاود نطبيو البويون ديالي، غادي نطلع شي شويه العافيه. دابا هي لانه البودان ديالي بيض بارد باردون، غادي نطلع لا طومبيراتور ومن بعد ما عاوتاني يغلى غادي نهبط ثاني العافيه. اوكي هنايا كما كنشوفوا غادي ناخذ البودان ديالي ديال الدجاج من بعد ما طيبناه في البويون تاعنا ابتي فريميسمون، يعني عافيه مهيله لمده تقريبا واحد نص ساعه.
من طبيعه الحال ما طيبش كومبليتمون، ولكن درناها اكسبري حيت ناويين نديرو ليه دوز اوبيراسيون. الاولانيه غادي نديرو ليه اون ماريناد ونخليوه في الثلاجه تقريبا واحد ساعتين مينيموم، ومن بعد نكملو ليه لا كويسون. واخا دابا قبل ما نبداو لا ماريناد غادي نحيدو ليه هادوك الخيوط ديالو تو سامبلومون، غادي نقطعوهم بالمقص ولا بالموس، سي لا ميم شوز. من طبيعة الحال البودان ديالي من بعد ما طيبته في البويون خرجته وخليته يبرد في الثلاجة واحد شويش باش يشد راسو مزيان. ومن بعد غادي كما قلت غادي نديرو ليه اون ماريناد في لو طاغي ديالنا اللي صافي تا هو راه من بعد ما غلا واحد شويش. بطبيعة الحال فاش طفيت العافية زدت عليه شي شوية ديال السكينجبير فخي، بواغو هذيك لا بارتي فيرت، هذيك البلاصه الخضراء، حيت البواغو فيه بلاصه بيضاء وبلاصه خضراء، وواحد الضرس ولا جوج ديال التوبه، وخليتو هكاك تيتروبوزا. من بعد غادي نصفيو نكملو لوبيراسيون ديالنا ديال البودان، نحيدو ليه الخيوط تاعو. صافي كما كنشوفوا راني حيدت الخيوط البودان ديالي، غادي نخليه جوست اكوتي وغادي ندوز ديريكت باش غادي نصفي لا ماريناد ولا سكون ابيل لو طاغي، باش غادي نحطها بدي بالليكيد غير بشويه دوسمون. فوالا هادوك طاح عليه ولا بارتي فيرت ديال البواغو والسكينجبير فخي والثومه بطبيعه الحال صافي انتهت الصلاحيه ديالهم. طاح عليه يمكن نحتفظ بهم باش كوم غارنيتور الا بغيت، وسكينجبير لا ميم شوز، ولكن سي با لابين لانه لو بويون ديالي ديجا كما شفنا راه لي ترو اروماتيزي، كاين فيه بزاف ديال لي زارومات. وهاد القضيه هادي غادي نديروها اكوتي. صافي كما كنشوفوا لو طاغي ديالي هو مصفي، غادي نعاود نحولو شويه هنايا، وهنايا عندي واحد البلاستيك ارميتيك بهاد الطريقه هادي، غادي ندير فيه لو بودان تاعي. بهاد الطريقه كما كنشوفوا. وغادي نخوي عليه لا ماريناد ديالي اللي هو لو طاغي. بطبيعة الحال لو ساك بلاستيك الا عندنا هاد لي ساك مزيان، ما عندناش نقدرو نستعملو ان بلاستيك عادي، ولا نديروه في شي طابير كبير بحال هذا ونسدو عليه. هي المهم الا درناه في واحد البلاستيك ارميتيك بحال هذا طابير، خصو يكون كبير بزاف باش يتغطى، لانه خصو يتغطى بلا ماريناد. هاد القضيه هادي سي بلي براتيك. بطبيعه الحال اللي عنده لا ماشين ديال لومبالاج افيد مزيان، اللي ما عندوش راه كيديرها بالطريقه هادي. صافي اون شاس لير كنحيدو الهواء كما كنشوفو. والبودان ديالها هو وجد. غادي ندوزو لو فخي 2 اور مينيموم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. تشاو. اوكي، ودابا غادي ندوزو لواحد المرحله من لا غوسيت ديالنا اللي غادي نطيبو فيها البيض ماريني على فاصون جابونيز. كما كنشوفو سخنت الماء ديالي في كاسرونه، جوست ان بتي ديتاي، الماء خصو يكون سخون ولكن ما يكونش ان غرون بويون، يعني توجور ان بتي فريميسمون. وغادي نبلاصيو البيض ديالنا بهاد الطريقه هادي دوسمون باش ما يتهرش لينا. وديتاي اخر البيض ديالنا يكون ا طومبيراتور امبيونت، يعني نكونوا مخرجينه من الثلاجه يعني واحد 40 دقيقه ساعه مينيموم.
سي بلوز او موان لي زو على كوك. و لو ديتاي الاخر هو في الدقيقه الاولانيه ديال الطياب نبقاو نحركوا البيض ديالنا بهذه الطريقه هذه. من بعد غادي نشوفوا علاش. فوالا الدقيقه الاولانيه كما قلت فوالا هذا الكرونو ديالي خدام 6 ديال الدقائق. و جو ريبيت اونكور اون فوا، الماء ما يكونش غالي بزاف، يكون سخون، يكون تيطلع هذوك لي بتي بول، ولكن ما يكونش ان غرون بويون. توجور افريميسمون الدقيقه الاولانيه مره نبقاو نحركو هكا البيض ديالنا، حيت تو سامبلومون علاش كنحرك انا البيض بهذه الطريقه هذه، حيت داك الصفر ديال البيض فاش تيكون البيض ا طومبيراتور امبيونط، داك لو شوك تاعك ما كيكونش كبير بزاف، و تيخليني فاش نبقى كنحرك البيض ديالي بهذه الطريقه هذه، هذاك الصفر يجي سونطري، يكون في الوسط، ما يكونش مجناب ولا شي حاجه. في الوقت باش كنقطعوا البيض غالبا كنلقاو الصفر تينحاز لواحد الجهه ولا جهه اخرى. فوالا الدقيقه الاولانيه هي دازت، ودابا غادي نخلي البيض تاعي كيطيب 6 دقائق. اوكي، من بعد ما دازت 6 دقائق ديال لا كويسون كيف ما قلنا، غادي نستوبي لا كويسون ديال البيض ديالي في الماء يكون بارد. الا عندكم الثلج سي بوكو ميو، لو كنستوبي لا كويسون رابيدمون. اوكي البيض ديالنا هو واجد، غادي نخليه هنايا جوست اكوتي، وغادي ناخذ واحد لو ساك بلاستيك بحال كيف درت لو بوزان، غادي نبلاصي فيه البيض ديالي. البيض هو راه كما كيبان لينا راه ايمن لو تاكت، كيبان بانه لو سونتر الي مويلو. صافي وغادي ناخذ هنايا لا مارينات ديالي هي طاغي توجور، وغادي ندير لا ميم شوز بالنسبه للبوزان. et on va chasser l'air tout simplement بالطريقه هذه. كنجي من التحت ديال كلشي وكنبقى كطالع كنحيد l'air وكندورو بالطريقه هذه. فوالا صافي تا هو غادي نكاردي اكوتي في لو فري بريسك واحد لا دومي اور ولا اون اور باش ياخذ هذيك لا ماريناد مزيان. اي اون اتوندون انا عندي هنايا واحد المقله ولا بلانشا كتسخن باش غادي ندوز نماركي البودان ديالي.
غادي نحول هاد العافيه ديال هنا. فوالا البودان ديالي راه حيدتو من الماريناد، راه خدا لا ماريناد ديالو، وغادي نبلاصي واحد شي شويش ديال الزيت، قطره ماشي بزاف، وغادي نبلاصي البودان ديالي ونسناكيه من جميع الجوايه. اوكي، غادي ندوزو ديريكت للمرحله الجايه ديال لاغوسيت ديالنا، واللي غادي نصاوبو فيها واحد الزيت تكون منسمه. من طبيعه الحال الزيت نقدروا نسموها بجميع المذاقات اللي كنبغيو، مثلا الثومه، الربيع، جونغ روماران، استراغون اكسيتيرا. بالنسبه لي انايا وبالنسبه لاغوسيت غادي نبقى في نفس لين، غادي نستغل هذيك لا بارتي فيرت ديال البوارو اللي بقات ليا، ولا تقدر تكون بصلاح الريف، سي لا ميم شوز. سي تو سامبل، غادي ندير الزيت في القاع ديال الكاسرونه لا كونتيتي اللي بغيت انايا. مثلا هاد لا كونتيتي بالنسبه لي انايا سي سوفيزون. غادي نزيد عليها لو فيغ ديال البوارو ديالي، وغادي نشعل عليها العافيه. صافي تو سامبل، غادي نشعل العافيه ديال الكاسرونه، وغادي نتسنى الزيت ديالي حتى تسخن مزيان، وغادي نبدا مره كنحرك بهذه الطريقه هذه حتى يبان لي هذاك لو فيغ ديال البوارو بدا كيتجمر. جو دي بيان يتجمر ماشي يتحرك، لانه ما بين يتجمر ويتحرك كاين واحد الخيط رقيق، يعني سي فيت في كتدوز القضيه. وقيته فاش غادي يبان لي خدا واحد الكولور اللي هو برونزي مزيان، غادي نطفي العافيه ديالي ونخليها اكوتي، سي تو. بالنسبه للزيت انايا كنستعمل واحد الزيت اللي هي نباتيه في هذا الشكل هذا ديال الزيت ديال الطرا. علاش؟ حيت بغيت نستعمل شي زيت اللي تكون نوتر، ما تزيدش ليا لو غو دو بلوس لو بويون ولا لا سوب ديالي غامن. حيت الا استعملت مثلا زيت العود ولا شي حاجه غادي تبدل ليا شي شويه لا غوسيت. يعني دو بريفيرونس تعملوا الزيت تكون نوتر بزاف، يعني ديك الرخيصه كاع بزاف باش يتفاهم بزاف القضيه. صافي كما تشوفوا انتم الزيت راه سخنات دغيا، الزيت دغيا كتسخن، سيرتو الا كانت جونغ خيراسول ديال الذره. صافي مره غادي نبقى كنحرك، والوقيته اللي غادي يبقى كيبان ليا بانه لو فيغ ديال البوارو بدا كيتجمر غادي نسكر عليه. اوكي، دابا من عندي كلشي لا ميزون بلاص واجده، غادي نبدا المونتاج والدريساج. اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي ندريسي لو طاغي ديالي. ها هو راه دفيتو واحد شويش، غادي ندير 4 ديال لي بتيلوش، فوالا. وهنايا عندي الزيت اروماتيزي اللي صاوبنا ديال لو فيغ دو بوارو، غادي ندير 3 ديال المعالق. وبالنسبه للبويون ها هو راه سخون هنايا، غادي ندرسيه فوق هادشي هذا، غادي ندرسيه بريسك حتى يفوت لا مواتي بواحد شويش. فوالا ان بو بلوس.
ندريسي لي بات ديالي. نورمالمون سي لي بات شينوا ولا جابوني. انا تقداو ليا ما رتيتش البال، ولكن تيريت من لا ريزيرف. عندي طيارين ايطاليان سي لا ميم شوز. ليسونسيال هو لاباط تكون فري. فوالا الطريقه هذه نتيقنوا بان كلشي لاباط داخله في وسط البويه، ونصطفوها بهاد الطريقه هذه. حيت دابا غادي يجي لونطاسمون ديال الدجاج ديالنا البنان كما شفنا في الفيديو اللي سبق. راه طرونشيتو وما ركيتو في لا ميم بلانشا ولا بقلا. فوالا ندير هنايا واحد لو كروكون ديال لو بورو. وهنايا عندي البيض ديالي ماريني كما كتشوفوه، هو راه خدا اللون وحتى المذاق. غادي نحطو دابا هانتوما كما كتشوفوا الصفر ديال البيض اللي سونطري جاي في الوسط. غراس على تكنيك اللي درنا في لو بروميير مينوت ديال لا كويسون في لو بويون في الماء سخون باردون، بدينا كنحركوه و il était déjà tempéré بواحد الساعه قبل باش كياخذ هذيك لا تيكستور. هانتوما شفتوها هي اللي مويلو. فوالا وغادي نفيني دي بتي شامبينيون سيتاكي ديالي. Ça c'est pour le rappel. Voilà. صافي لا روسيت ديالي اللي فيني. كنتمنى بانه لا بريزونطاسيون اللي ابيتيسيبل وتعجبكم بهاد الطريقه هذه. جو في دغيسي ان بتي بو ديباراسي واحد شويه لو بلا فينال كما كنشوفوا. واحد البويون اللي هو طايب بالمهل كما كنقولوا حنايا نقي. كنتمنى بانه لا غوسيت اليوم تكون عجبتكم وجربوها. كما العاده لتحت كتبوا لي دي كومونتير واستفسارات اللي عندكم. هي لا بروشين غوسيت. سلام تشاو.